अब 17वें मुसाहिम अम्मार रवियाना मुतअल्लिम दर्जा अरबी चाहरुम को आवाज़ देता हूँ कि वो आए और तरतीलन बरिवायत हफ्स अन इमाम आसिम रहिमहुमुल्लाह ताला तिलावत कलाम पाक पेश करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغويناهم كما غوينا تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون ويوم يناديهم فيقول ماذا
فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون. ما شاء الله. فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون. فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين. فعسى أن يكون من المفلحين. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة. سبحان الله وتعالى عما يشركون. وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون وهو الله. وهو وهو الله لا إله إلا هو. له الحمد في الأولى والآخرة وله